السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو الحصه ديالنا ان شاء الله. يعني الحصص اللي فاتوا كنا شفنا الهاشور السيري، الهاشور السيري اشنا هو الدور ديال الهاشور السيري. كنا شفنا الدور الهاشور السيري الدور ديالو انه كيعاوننا باش نفاريو واحد لا فيتاس، يعني واحد لا فالور موين في لا سورتي، يعني دونك كنستعملوه بزاف في لا فارياسيون ديال لي موتور ا كورون اولا لا فارياسيون ديال لا فيتاس ديال لي موتور ا كورون كونتيني. داكوغ. بالنسبه للهاشور السيري اللي كنا شفنا حتى هو كنا قلنا عليه سي ان هاشور دي فولتور، يعني دائما لا فالور ديال الطونسيون موين حنا اللي كنغيروا اللي كنتحكموا فيها ديال لا سورتي كتكون دائما اقل من طونسيون ديال لونطري، داكشي علاش كنسموه دي فولتور. وني داك الهاشور السيري اللي كنا شفنا الدور ديالو اش كيدير، كيفاري لنا لا طونسيون كيفاري لنا لا طونسيون موين في لا سورتي، يعني نقدروا نفاريو اولا نريغليو لا طونسيون ديال لا سورتي انطلاقا من لا فارياسيون ديال رابور سيكليك. يعني ما حدنا كنغيروا هذاك رابور سيكليك ما حد لا طونسيون موين ديال لا شارج غادي تغيروا، بالتالي لا فيتاس ديال الموتور اللي كاين عندنا في لا شارج غادي يتغير لا فيتاس ديال الموتور ا كورون كونتيني. وكنا سميناها هاشور السيري لان كان الانتيريبتور ستاتيك اون سيري مع لا شارج. دابا غادي نشوفوا الهاشور باغاليل. الهاشور باغاليل كما كشفنا حنا الهاشور السيري كيكون الانتيريبتور ستاتيك اون سيري مع لا شارج. الهاشور باغاليل العكس، الهاشور باغاليل كيكون الانتيريبتور ستاتيك باغاليل افيك لا شارج. دونك المونتاج ديال الهاشور باغاليل هو هذا، يعني كيكون عندنا واحد الانتيريبتور ستاتيك اون باغاليل مع لا شارج، عندنا واحد ديود هنايا، عندنا واحد لابوبين عند لابوبين ديما كتكون جهه لاليمونطاسيون. داكوغ. اذا هنا سو مونتاج permet de produire la tension moyen de U à partir اولا كنقولوا tension moyen U à partir d'une source de tension continue. يعني نقدروا نشوفوا واحد نلقاو هنا في الاخر واحد tension moyen في لا شارج à partir de tension ديال l'alimentation. داكوغ. ودائما هاد الطونسيون موين ديال لا شارج في هذه الحاله غتكون كبر من الطونسيون ديال لاليمونطاسيون، يعني في هذه الحاله يعني العكس ديال الهاشور السيري. ديما لاليمونطاسيون الطونسيون ديال لاليمونطاسيون غيكون صغر من الطونسيون موين ديال لا شارج. يعني بالنسبه للهاشور باغاليل غنسموه العكس اللي كما قلنا بالنسبه للهاشور السيري اللي كنا قلنا عليه دي فولتور، يعني الطونسيون موين صغر من الطونسيون ديال لاليمونطاسيون. هذا لا، هذا سيغ فولتور، يعني اش كيدير طونسيون موين ديال لا شارج كتكون كبر من ديال لاليمونطاسيون، العكس اللي بالنسبه اللي شفنا في الهاشور السيري. يعني بالنسبه لهذا سي ان سيغ فولتور دو طونسيون اولا كنقولوا اليفاتور دو طونسيون، يعني كنعطيو واحد طونسيون ديال لاليمونطاسيون مثلا كتكون عندك واحد لا فالور، ولكن في طونسيون موين في لا شارج غتلقى واحد طونسيون لي فالور موين ديالو كبر من الطونسيون ديال لاليمونطاسيون، يعني اليفاتور دو طونسيون اولا سيغ فولتور كنسموه سيغ فولتور اولا اليفاتور دو طونسيون. يعني ديما تيكون طونسيون اي اصغر من طونسيون موين اولا لا فالور موين ديال طونسيون ديال لا شارج. يعني كنقولوا انه الهاشور اولا الهاشور باغاليل كنقولوا انه اليفاتور دو طونسيون. لو مونتاج étudié et donné à la figure ci-dessous، يعني هذا هو المونتاج ديال الهاشور اللي هو باغاليل. Entre 0 et alpha t كنسدو الانتيريبتور H. Entre alpha t et t كنعاودو نفتحو هاد الانتيريبتور H. فاش كنسدو الانتيريبتور H entre 0 et alpha t اشنو تيوقع فاش كنسدو هاد الانتيريبتور؟ يعني بطبيعه الحال الطونسيون هنا غادي يساوي لنا زيرو، طونسيون اي غادي يساوي لنا زيرو. علاش؟ لان الكورون غيدوز في هذا السونس هذا، ما غيمشيش ديما الكورون تيقلب لا ريستونس اللي هي تري فيبل، ما غيدوزش من هنا وانما غادي يدوز من هنا، ما غيبقاش يدوز من هنا. يعني الطونسيون اي غتساوي لنا صفر. ولا بوبين اش غدير في هذه الحاله؟ غادي يبدا كتشارجا اون كورون، يعني غادي يبدا الكورون هنا غادي يبدا يتزاد، يعني الكورون اي اس غادي يبدا كيطلع، تفهمنا؟ حتى كيوصل لواحد المهم غادي يبدا كيطلع. داكوغ. بين الفا تي و تي اش كنديرو؟ كنعاودو نفتحو هاد الانتيريبتور اش. ملي كنفتحو هاد الانتيريبتور اش كيكون عندنا هنا واحد طونسيون هنا تيكون ديجا عندنا واحد طونسيون. علاش؟ لان لا بوبين كتكون ديجا شارجي، يعني هاد لي طونسيون بجوج هما اللي تيوليو لاليمونطاسيون ديال هاد لا شارج. داكوغ. اذا هنا لا بوبين اش غدير؟ غادي شارجا اترافير لا شارج، يعني الكورون غادي يبدا تيهبط. وطونسيون U غتساوي لينا طونسيون في اس، حيث في اس هي المجموع ديال هاد لي طونسيون هادو.
طونسيون ديال لا بوبين و طونسيون ديال او، حيت لا بوبين كتكون ديجا شارجي. داكوغ. نفس الشيء بالنسبه ل اونتر تي اي الفا تي بلس تي، كنعاودو نسدو لانتيريبتور، طونسيون كيكون عندنا زيرو، لا بوبين كتعاود تشارجا. داكوغ. اونتر الفا تي بلس تي اي تي كنفتحو لانتيريبتور اش، اش كيوقع لا بوبين كتعاود ديشارجا اترافيغ لا شارج. داكوغ. او طونسيون يو بغات تساوي لينا في اس بغات تساوي لنا طونسيون يو. داكوغ. اذا طونسيون في اس غيساوي لنا طونسيون يو اللي هو ديال لا شارج. داكوغ. حيث في اس غيساوي لنا طونسيون ديال لا بوبين زائد طونسيون ديال او في هذه الحاله هذه. اذا هنا بالنسبه للكورون اللي داخل هنا في الانتيريبتور اش، هذا الكورون هذا امتى تيدخل الكورون هنا؟ الا سدينا هذا الانتيريبتور، يعني نشوفوا اللحظه فاش سدينا الانتيريبتور، هنا غيكون عندك الكورون هنايا اللي هو كيساوي الكورون اللي غادي اي اس اللي غادي في لا بوبين. داكوغ. حيت بغا يولي هذا السيركوي هنايا اون سيري، يعني بغتولي لا بوبين اون سيري مع الانتيريبتور اش. داكوغ. اذا هنا غيكون هنايا غيخدم لينا الانتيريبتور في هذا الانترفال هذا، ونفس الكورون اللي هو لقينا في اي اس، ها هو نفس لا فورم ديال الكورون اللي عندنا اللي هو الكورون اي اس، حيت انا اون سيري غيكون الانتيريبتور اش اون سيري مع لا بوبين. ولكن في الانترفال من الفا تي حتى لتي هاد الانتيريبتور غادي يتحل، وبالتالي اي اش غتساوي لنا صفر. يعني نفس الشيء بالنسبه لسميتو، يعني هنا اي اش غيتغير، يعني غيبدا يتزاد في الانترفال من 0 حتى الفا تي، يعني من غيتغير من واحد غيتزاد من واحد الكورون اللي هو مينيمال حتى كيوصل لواحد الكورون اللي هو ماكسيمال. بالنسبه ل اي سي الكورون اللي غادي هنا في لاشارج، امتى كيدوز الكورون في لاشارج؟ الا فتحنا هاد الانتيريبتور اش، ولكن الا سديناه ما غيدوزش الكورون، غيدوز اترافيغ الانتيريبتور. اذا الا فتحنا هذا عاد بغا يدوز الكورون من هنا، يعني فاش كنسدو الانتيريبتور غيكون عندنا الكورون في اي سي يساوي صفر. ولكن فاش كنفتحوا هذا يعني غيولي الكورون اي اس هو اي سي، يعني الكورون هاد اي اس هذا بغا يساوي لينا اي سي، يعني شفتوا نفس لا كورف هنا في هذا الانترفال هذا، نفس لا كورف في الانترفال اللي هو من الفا تي حتى تي. ولكن الا كان الانتيريبتور فيرمي غيدوز من الانتيريبتور غيكون زيرو. هنا في الانترفال من زيرو حتى الفا تي اش هو اللي غيكون باسون، من الفا تي حتى تي ديود دي هو اللي غيكون باسون. Analyse de fonctionnement. Les deux interrupteurs électroniques sont supposés parfaits. يعني بالنسبة للانتيريبتور H ولا ديود غنعتبروهم parfaits. يعني إلا كانوا باسون لا طونسيون أو بون ديالهم غيساوي صفر. وبطبيعة الحال إلا كانوا بلوكي راه تياخدو الطونسيون ديال لاليمونطاسيون. إذا هنا تي اونتر 0 اي الفا تي اش كنديرو؟ اش فيرمي كنسدو هاد الانتيريبتور. اذا ملي كنسدو هاد الانتيريبتور اش كيكون عندنا؟ تيكون عندنا اي اس يساوي الكورون اي اش. اي اس يساوي حيت نفس الكورون اللي غادي يدوز في هاد الوسط، ما غيبقاش الكورون يدوز هنا، غيدوز غير في هاد الوسط هذا، يعني اي اس يساوي اي اش. داكوغ. و في اس شحال بغات تساوي لنا في اس؟ صفر، لان طونسيون في اس بغا يساوي لنا صفر، لان اعتبرنا الديود بارفي، او هاد الانتيريبتور اعتبرنا الانتيريبتور ستاتيك، الانتيريبتور اش اعتبرناه بارفي. داكوغ. اذا في اس بغات تساوي لنا صفر، يعني الا كان باسون يعني بحال شكل انتيريبتور لا برنا غنلقاو 0 فولت. و اي سي كيساوي صفر، وهذا الكورون اي سي بطبيعه الحال غيساوي صفر. علاش؟ لان الكورون ما غيبقاش يدوز من هنا، ديما الكورون تيقلب واحد لا ريستونس اللي هي منعدمه، يعني غيخلي غيمشي لهاد لا ريستونس منعدمه وغيخلي هاد لا ريستونس راه كبيره، يعني غيدوز من الطريق اللي الكورون كيدوز من الطريق اللي سهله لي. داكوغ. الا درنا لوا دومايل هنا يعني في اس شحال بغات تساوي لينا؟ في اس شحال الا درنا لوا دومايل هنا في اس شحال بغات تساوي لينا؟ بغات تساوي لينا او ناقص اي ار ناقص اي ال، حيت هنا كاين عندنا واحد لا ريستونس. هاد لا ريستونس كنعتبروها نيغليجابل، هاد ريستونس غنعتبروها نيغليجابل. هاد ريستونس هي لا ريستونس انترن ديال هذاك لا سورس ديال لا سورس دو طونسيون او لا داليمونطاسيون ديال الجينيراتور، ريستونس انترن ديال الجينيراتور غنعتبروها يساوي صفر. دونك في اس بغات تساوي لينا او ناقص طونسيون او بورن ديال لا بوبين الا درنا الوضوميل. داكوغ. اولا كنقولوا او يساوي طونسيون او يساوي في اس زائد في ال زائد كذلك في ار، لكن في ار هنا راه كيساوي صفر لان الريستونس اعتبرناها نيغليجابل. دونك اذا في اس شحال بغات تساوي لنا؟ بغات تساوي لنا او ناقص في ار ناقص في ال، و في ار اعتبرناها نيغليجابل يعني زيرو، ار اعتبرناها نيغليجابل يعني زيرو. اذا في اس بغات تساوي لنا او ناقص في ال، يعني في اس بغات تساوي لنا او ناقص في ال. كنا هضرنا على في اس اش قلنا الانتيريبتور بارفي يعني او الانتيريبتور اش بارفي. اذا في اس ملي كيكون باسون يساوي صفر، يعني غيكون الطونسيون ديالو او بون ديالو يساوي صفر. اذا هنا في اس باش غنعوضوها
بصفر. اذا هذه في اس عوضناها بصفر وفي ار عوضناها بصفر، يعني او بتساوي لنا في ال، يعني او بتساوي لنا في ال. داكوغ، يعني الطونسيون او هو الطونسيون في ال. الا درنا لوا دومين حيت الطونسيون يساوي صفر والطونسيون يساوي صفر. لانتونسيتي دو كورون فيريفي ليكواسيون سويفون، يعني انطلاقا من هذه العلاقه اللي هي او كتساوي في ال، غنعوضوا في ال باش شنو هي في ال؟ هي ال ديت اي، الكورون اللي داخل في هذيك لابوبين هو اي اس، ال فوا ديت اي اس على ديت تي. اذا او بتساوي ال ديت اي اس على ديت تي، حيث في ال يساوي ديت اي اس على ديت تي. اش غنديروا؟ غنخليو هاد ديت اي فوا ديت اي اس في واحد الطرف وغنجيبوا هادشي الاخر للطرف الاخر، يعني او على ال فوا دي دي تي. غتعطينا هاد ليكواسيون هادي. دونك غنديروا لانتيغرال هنا يساوي لانتيغرال هنا بطبيعه الحال لانتيغرال من 0 حتى الالفا تي. اذا لانتيغرال من 0 حتى الالفا تي ديال ديت اي اس يساوي لانتيغرال من 0 حتى الالفا تي ديال او على ال دي لي تي. داكوغ، الى درنا الحل ديال هاد لي زانتيغرال اللي هما بجوج، لانتيغرال من 0 حتى الالفا تي ديال ديال اي اس هو اي اس دو تي. الا درنا الحل ديال هاد لانتيغرال هذا، لانتيغرال من 0 حتى الالفا تي ديال او على ال دي تي غيساوي لنا او على ال زائد تي زائد اي مينيمال. افيك اي مينيمال هو الكورون اليطا انيسيال، او لا حيت تي كيكون محصور بين 0 والفا تي، يعني سي تي ايكال 0 دونك الكورون غيساوي لنا اي مينيمال. هو هذا، يعني الكورون فاش الانستون 0 الكورون كيساوي لنا اي مينيمال. هذه معادله مستقيم، هذا كنسموه يعني الارتوب عند الاصل، يعني معادله مستقيم الارتوب عند الاصل، بحال الشكل اي يساوي اكس زائد بي. هذاك بي هو الارتوب عند الاصل، هو اي مينيمال. اذا هذه راه معادلات مستقيم، يعني كنعتبروها معادلات مستقيم. اي اس دو تي ويساوي ال على فوا تي زائد اي مينيمال، بحال كنقولوا اي يساوي اكس زائد بي، حيث اكس هو لو طون حيث محور لا فاصيل هو لو طون، محور ديال لو طون، ومحور الاراتيب هو المحور ديال لا كورون الكورون. داكوغ، اذا اي اس دو تي يساوي او على ال فوا تي زائد اي مينيمال. هذه ايكواسيون رقم واحد. غنمشيو للانترفال الاخر اللي هو تي اونتر الفا تي اي تي. يعني في هذه الحاله اش كنديروا للانتيريبتور اش؟ كنفتحوه، كنعاودوا نفتحوا هذا الانتيريبتور اش، يعني الكورون دابا غيولي يمشي في هذا السونس هذا. تفهمنا؟ الكورون غيولي يمشي في هذا السونس هذا. اذا هنا عندنا اي اس بيساوي لنا هذا الكورون اي سي، يعني اي اس بيساوي لنا نفس الكورون هو اللي غادي يدوز من هنا باي سي، حيت اش مفتوح، حيت الانتيريبتور اش مفتوح، والكورون اي اش بطبيعه الحال هذا مفتوح، يعني الكورون اي اش يساوي صفر، يعني الكورون اللي غيدخل في هذا الانتيريبتور يساوي صفر. وعندنا في اس، اتونسيون في اس غيساوي لنا او، يعني في اس غيساوي لنا او، حيت هذا الانتيريبتور هذا الديود هذا اعتبرناه بارفي. اذا التونسيون او بون ديالو الا كان باسون يساوي صفر، يعني في اس بتساوي لنا او. داكوغ، المعادله شحال كتساوي هاد في اس؟ هاد في اس غتساوي لنا او، قلنا كتساوي او، وكتساوي او ناقص ال ديد اي اس على دي تي. داكوغ، يعني في اس بتساوي او ناقص ال ديد اي اس على دي تي. كنا ذكرنا بالنسبه لا طونسيون في لا سورتي، يعني في فاش بدينا هاد لا بارتي كنا قلنا لا طونسيون اي في السورتي غتكون كبر من طونسيون او ديال لونطري. علاش؟ لان كنا سميناه يعني سيغ فولتور او لا سميناه اليفاتور دو طونسيون. هذا هاشور سي ان اليفاتور دو طونسيون. علاش؟ من انطلاقا من هذه العلاقه يعني كنلاحظوا ان او كتساوي او ناقص ال ديد اي اس على دي تي. هاد ديد اي اس على دي تي كيفاش داير هاد الكورون هذا هنا؟ كيفاش داير هاد الكورون في هاد الانترفال هذا من الفا حتى تي؟ كيفاش داير هاد الكورون ديال اي اس؟ يعني تنازليه. اش كيدير؟ كينقص، يعني ديموني، كنقولوا الكورون ديموني. اذا بما ان الكورون ديموني، اذا هاد ديد اس على دي تي كي غتكون القيمه ديالها موجبه ولا سالبه؟ سالبه. غتكون سالبه، يعني هاد اي اس على دي تي غتكون سالبه. علاش؟ لان الكورون تينقص في هذا الانترفال اللي هو من الفا تي حتى تي. اذا هذا الناقص، يعني كما هذا سالب ياك، ومع هذا الناقص غيولي زائد. تفهمنا؟ يعني هذا الناقص مع هذا الناقص غيولي زائد. اذا اي كتساوي واحد عدد موجب زائد او. داكوغ، يعني اتونسيون اللي هو موجب
زائد او، حيت ناقص ال ديد اي على دي تي واخا كاين هاد الناقص هنا، راه هاد القيمه غتكون يعني مع هاد الناقص مع هاد الناقص غيولي موجب. علاش؟ لان اي اس ديميني، يعني ديد اي اس على دي تي غتكون سالبه. راه باينه، يعني اي عدد، يعني اي معادله اولا ايكواسيون يعني اللي هي اولا داله تناقصيه الا درتي لا ديريفي ديالها غتكون سالبه. داكوغ، يعني ديد اي اس على دي تي غتكون سالبه مع هاد الناقص غتولي موجبه. اذا كنلاحظوا هنا من هاد المعادله ان او، يعني ان اي اكبر من او، لان ناقص ال ديد اي على دي تي غتكون موجبه. الناقص ال ديد اي على دي تي غتكون موجبه مع ناقص بطبيعه الحال. داكوغ، اذا هنا انطلاقا من هذه المعادله، علاش؟ لان علاش درنا ناقص هنا؟ حيت عندنا هنايا ديجا شارجي، ياك؟ يعني هاد لا بوبين في الاول في الانترفال من 0 حتى الالفا تي كتكون ديجا شارجي، يعني عندنا هنايا زائد، ياك؟ عندنا هنا يعني هذا تيكون عندنا هو البلوس ديالو هو هذا، باردون. نكبرو شويه هذا الخط. يعني هنا غادي يكون عندنا زائد، ياك؟ وهنا عنده الناقص. هنا كذلك هنا كنهضروا بالنسبه نهضروا قبل كاع ما نرجعوا لهادشي، نهضروا بالنسبه من 0 حتى الالفا تي. هذا قلنا تيبدا يدوز الكورو من هنا، غادي يبدا يتشارج، يعني غيكون عندك هنا بليس، هنا غادي يكون عندنا الموان. داكوغ، اذا الطونسيون غادي يكون بحال هكا، والطونسيون عندنا بحال هكا. اذا وعندنا لا شارج داير بحال هكا. اذا الا فتحنا هذا يعني من الفا تي حتى تي، فتحنا هذا الانتيريبتور، يعني الكورون غيولي يدوز في هذا السونس. يعني هنا هذا الا درنا الوادومال، شنو هو الوادومال؟ اش كيقول لك؟ لا سوم الجبريك ديال لي طونسيون كيساوي صفر. يعني كنختار واحد المنحى الموجب، انا مثلا نختار واحد المنحى الموجب هو هذا، داكوغ؟ اختار واحد المنحى الموجب. اذا او ناقص ال ديد اي على دي تي ناقص في اس يساوي صفر. إذا في اس بتساوي او ناقص في ال، لا طونسيون في ال اللي هي ناقص ال ديد اي اس على دي تي. بمعنى آخر، إلا فتحنا هاد الانتيريبتور اش غيوقع في الأول؟ قبل ما نفتحو هاد الانتيريبتور كنمسدو ديالك في الأول غادي يشارجا لا بوبين اترافيغ هنايا بين 0 و الفا تي، لو طون بين 0 و الفا تي، يعني لو سونس ديال الطونسيون غيكون في هاد لو سونس، يعني غيكون طونسيون موجب. بطبيعة الحال إلا فتحنا هذا غيولي الكورون كيدوز في هاد لو سونس هذا. بطبيعة الحال لا بوبين اش غدير؟ غادي شارجا، تفهمنا؟ لا بوبين غادي شارجا، الكورون غادي ينقص، يعني بحال نفس الكورون تيبقى بنفس السونس، ولكن الكورون تيبقى في نفس السونس، ولكن الطونسيون اش كيدير؟ الا خلينا في هذا المنحى راه تيكون سالب، لان الكورون تيهبط. داكوغ، لان علاش ال ديد اي اس على دي تي غتكون هاد ديد اي اس على دي تي غتكون سالبه، مع هاد السالبه غترجع موجبه، يعني قيمه ناقص ال ديد اي اس على دي تي راه قيمه موجبه. اذا طونسيون هنا في اي غيكون اكبر من طونسيون ديال ليموطاسيون اللي هي او. داكوغ، اذا ديد اي اس على دي تي، او لا غنقول نخرجوا ديد اس في واحد الطرف، ديد اي اس غيساوي لنا او ناقص او. داكوغ، حيت هادي سالبه يعني غنجيبوها لهاد الطرف، وهادي او غنجيبوها لهاد الطرف، يعني او ناقص او على ال فوا دي تي. وغنتيرو لانتيغرال من حيت خدامين دابا من الفا تي حتى لتي، يعني لانتيريبتور فيرمي اش اونتر الفا تي اي تي، يعني لانتيغرال من الفا تي حتى لتي ديد اي اس يساوي لانتيغرال من الفا تي حتى لتي او ديال او ناقص او على ال دي تي. داكوغ، اذا لانتيغرال ديال دي اي اس هو اي اس دو تي، والانتيغرال ديال او ناقص او على ال اونتر تي الفا تي هي او ناقص او على ال تي ناقص الفا تي. داكوغ، زائد اي ماكسيمال، يعني الا حسبتوا هاد الانتيغرال حاولوا حسبوه غتخرج لكم هاد ليكواسيون هادي، تفهمنا؟ اذا افيك اي ماكسيمال هو الحاله الكورون عند الحاله البدئيه اللي هي عند تي الفا تي، عند تي كيساوي الفا تي الكورون كيساوي اي ماكس، يعني بحال قلتي الارتوب عند الاصل ديال هذا المستقيم. يعني حاولوا حلوا هذه المعادله غتخرج لكم هذه المعادله، حاولوا حلوا هذا الانتيغرال غيخرج لكم هذا الانتيغرال، هذا ليكواسيون هذه. داكوغ،
إذا أو ناقص يو اس دو تي كيساوي أو ناقص يو على ال فوا تي ناقص ألفا تي زائد إي ماكس، يعني معادلة كتلاحظوا هنا معادلة مستقيم. داكوغ، حيث الأرتوبة عند الأصل ديالها هو إي ماكس، يعني إي ماكس هو الكورون عند ألفا تي، عند اللحظة البدئية اللي هي ألفا تي في هذا الانترفال هذا، يعني الكورون كيساوي إي ماكسي إي ماكسيمال. يعني هذه غنعتبروها إيكواسيون رقم جوج. داكوغ، لا فالور مويان، لا فالور مويان كنعرفوا باللي في اس كتساوي او ناقص في ال، هادشي اللي قلنا دابا ياك. اذا لا فالور مويان ديال في اس يساوي لا فالور مويان ديال او اللي هي او حيت او كونستونت ناقص لا فالور مويان ديال ديت اي اس على دي تي. وكتعرفوا باللي هذا طونسيون اللي هو اولا هذا الكورون كي داير بيريوديك، يعني الكورون بيريوديك. اذا ديت اي على ديت تي الا درنا ليه ديت اي اس على ديت تي الا درنا ليه على فالور مويان غتخرج لنا كتساوي صفر. داكوغ، يعني هذه كتساوي صفر. داكوغ، اذا شحال بغات تساوي لنا؟ بغات تساوي لنا او. اذا في اس مويان غتساوي لنا او. اذا هاد في اس مويان راه هي او، هاد في اس مويان ديما كتساوي او. داكوغ، في اس مويان دائما العلاقه اولا ليكواسيون جينيرال العلاقه العامه في اس مويان كيساوي واحد على تي من زيرو حتى ل تي في اس تي دي دو تي ايكال، يعني هنا عندنا دو انترفال من زيرو حتى الالفا تي ومن الفا تي حتى ل تي، يعني عندنا دو انترفال. يعني فاش كيكون عندنا الانترفال فاش تيكون عندنا الانتريبتور اش فيرمي والانترفال الاخر اللي هو من الفا تي حتى ل تي تيكون عندنا اش الانتريبتور اش اوفيرت. داكوغ، اذا منين تيكون الانتريبتور اش فيرمي يعني في اس غتساوي لنا زيرو هي هادي، يعني بين الفا تي و تي في اس كتساوي زيرو. من الفا تي حتى تي كيكون هاد الانتريبتور اوفيرت، يعني في اس شحال بغا يساوي لنا؟ غتساوي لنا يو، ها هي عوضناها ب يو حيث يو هو طونسيون ديال لا شارج. داكوغ، اذا الى حلينا هاد الانتيغرال هذا اش غيخرج لنا؟ غيخرج لنا في اس مويان كيساوي واحد ناقص الفا فوا يو، حيت هذا مشى هاد الانتيغرال مشى حيت زيرو، الانتيغرال دو زيرو هو زيرو. الا حسبنا هاد الانتيغرال غيخرج لنا واحد ناقص الفا فوا يو. داكوغ، و في اس مويان هاد في اس مويان كنا قلنا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او. اذا او كيساوي الى عوضنا هاد في اس مويان ب او، اذا او بتساوي لنا واحد ناقص الفا فوا يو. داكوغ، لان لقينا في اس غنعوضوها باش او، هادشي اللي خرجنا قبل. اذا او بتساوي او على واحد ناقص الفا. داكوغ، اذا هنا انطلاقا من هذه المعادله عندنا بعدا الفا كتكون محصوره بين صفر و واحد، هادشي ديما رابور سيكليك كتكون محصوره بين صفر و واحد. اذا واحد ناقص الفا غيكون صغر من واحد بطبيعه الحال. اذا انطلاقا من هذه المعادله غنلاحظوا ان او كتكون كبيره مقارنه مع او، هادشي اللي قلنا. اذا هذا سي ان هاشور، يعني سيرفولتور اولا كنقولوا هاشور اليفاتور دو طونسيون. علاش؟ لان او طونسيون دو سورتي كبر من طونسيون ديال لاليمونطاسيون. اذا كوم الفا محصوره بين صفر و واحد، لو هاشور باراليل اي اليفاتور دو طونسيون، يعني كيكبر طونسيون. داكوغ، le réglage de alpha permet de faire varier la tension disponible aux bornes de la charge. يعني ما حدنا كنغيروا الفا بطبيعه الحال الطونسيون مويان ديال لا شارج غادي يتغير. داكوغ، ondulation de courant de la charge. انطلاقا من هاد ليكواسيون رقم واحد، يعني حاولوا خدموهم ياك. هاد ليكواسيون اللي سميناهم هادي ليكواسيون اللي هي رقم واحد اللي هي هادي ياك، وليكواسيون رقم جوج اللي هي هادي. غنقدروا نخرجوا هاد ليكواسيون هادي، يعني نفس الميثود اللي خدمنا عليها من قبل. داكوغ، غنخدموا بنفس الميثود. اش غيخرج لنا؟ غيخرج لنا دي اي يساوي اي ماكس ناقص اي مين يساوي الفا او على ال فوا اف، ولا عوضنا او اللي هو او بهاد القيمه ديالها اللي هي واحد ناقص الفا فوا او، نعوضوها بالقيمه ديالها. اذا واحد ناقص الفا فوا او غتخرج لنا هاد ليكواسيون الفا فوا واحد ناقص الفا فوا او على ال فوا اف. يعني يمكن ديمونطريو هاد العلاقه نفس الطرق باش ديمونطرينا دلتا اي اولا لونديلاسيون من قبل. داكوغ، يعني نفس ديمونطراسيون غتخدم بهاد ليكواسيون رقم واحد جوج وهاد ليكواسيون اللي هي رقم واحد، وغنحصلوا على هذيك النتيجه اللي هي دلتا اي كتساوي الفا فوا واحد ناقص الفا فوا اي على ال اف. حاولوا دائما حفظوا العلاقات، الا ما عرفتي ديمونطري حفظ. داكوغ، يعني لان في التمارين عباره عن تطبيق العددي ديال العلاقات، ومن الاحسن تفهم وتحاول ديمونطري هاد العلاقات. داكوغ، l'intérêt
دي هاشور باغاليل. يعني اشنا هو الهدف من هاد الهاشور اللي هو باغاليل، ولا اشنا هو الدور ديال هاد الهاشور باغاليل. سي اون كونسيدير ان موتور ا كورون كونتيني اونتريني ان شارج لور. يعني عندنا واحد الموتور غنفترضوا انه هذا الموتور ا كورون كونتيني كيدور لنا واحد لا شارج اللي هي كبيره بزاف. داكوغ. يعني هنا لو ترين تران بار اكزومبل، يعني التران بحال مثلا التران دوك لي موتور اللي كيدور لينا الرويد مثلا ديال التران. داكوغ. يعني كنخدموا بلي موتور ا كورون كونتيني. لو تجي فاز دو فريناج، يعني مثلا منين تيبغي الفران، منين تيبغي التران يحبس، يعني اش كيوقع منين تيفراني اشني تيوقع؟ يعني الموتور راه تيبقى تيدور واحد شويه، يعني ما تيتفرناش في السير بلاص، يعني الموتور باقي كيدور واحد شويه عاد كيحبس. تفهمنا؟ اذا هذاك الموتور منين تيدور يعني حنا خصنا كيتحول، يعني حنا راه قطعنا عليه الكورون. تفهمنا؟ حنا الموتور قطعنا عليه الكورون، والموتور باقي تيدور حيت ما غيتفرناش في البلاصه. داكوغ. اذا هذا في ديك الحاله الموتور كيتحول جينيراتريس، حنا قطعنا عليه لاليمونطاسيون، اذا هذاك الموتور اكورون كونتيني كيتحول جينيراتريس. il est intéressant de récupérer de l'énergie mécanique. يعني هذيك الانرجي ميكانيك داك الدوران خصو يتحول لواحد الانرجي اللي هي الكتريك. داكوغ. اشنا هو الجينيراتريس كيحول لنا واحد الانرجي ميكانيك لانرجي الكتريك. يعني ملي كنفرانيو حنا مثلا، ملي كنحبسوا واحد الموتور، ملي كنقطعوا عليه الضوء راه ما كيتفرناش في البلاصه، راه باقي كيدور. يعني حنا خصنا نحاولوا نستغلوا، حيت الموتور تيتحول جينيراتريس، يعني خصنا نحاولوا نستغلوا هذاك الكورون اللي كيعطينا هذاك الجينيراتريس. تفهمنا؟ لا ماشين فونكسيون اون جينيراتريس مي سا فورس الكتروموتريس ديكروا. بطبيعه الحال ملي حنا كنقطعوا الضوء عليه هو راه كيخدم جينيراتريس، ولكن ديك الفورس الكتروموتريس ديال ديك الجينيراتريس غادا كتنقص. تفهمنا؟ كار سا فيتاس ديميني. علاش؟ لان الموتور كيتفرنا بشويه اذا الفيتاس راه غادي تنقص. اي انفيريور على طونسيون دو ريزو. بطبيعه الحال طونسيون ديال هذاك اللي كيعطينا هذاك الجينيراتريس ملي كنقطعوا عليه الكورون، هذاك الموتور ملي كنقطعوا عليه الكورون تيتحول جينيراتريس، وهذاك الجينيراتريس داك الطونسيون اللي كيعطينا الجينيراتريس كيهبط، كيكون ناقص مقارنه مع الطونسيون ديال لاليمونطاسيون. داكوغ. حنا هذاك الجينيراتريس غنحاولوا نستغلوه، ياك نحاولوا نستغلوا هذاك الجينيراتريس داك الكورون ريكيبيرو، بحال كنقولوا ريكيبيرو هذاك الكورون اللي كيعطينا الجينيراتريس. داكوغ. لا ماشين كيما قلنا فونكسيون اون جينيراتريس مي سا فورس الكتروموتريس ديكروا كار سا فيتاس ديميني اي انفيريور على طونسيون دو ريزو. داكوغ. كي اليمونت لو موتور بوغ اسيغي لو ترونسفير ديال لينيرجي فيغ لو ريزو. يعني حنا باش نستغلوا ديك الانرجي اللي كيعطينا هذاك الجينيراتريس اللي هي ديك الانرجي قليله، حنا بغينا نردوها للريزو، والريزو بطبيعه الحال راه كتعرفوا بلي عنده واحد الانرجي كثر من هذيك الانرجي اللي هو يعطينا هذاك الجينيراتريس ملي كنفرانيو. داكوغ. انا ولا داك الموتور ملي كنفرانيو ملي كيتحول لجينيراتريس. داكوغ. يعني الفو ان هاشور سيرفولتور، يعني هذاك الكورون اللي كيعطينا الجينيراتريس خصنا نديروا ليه واحد الهاشور سيرفولتور باش نكبروه شويه، عاد نزيدوه، يمكن نزيدوه ديك الساعه في الريزو. داكوغ. يعني هذا هو من بين الادوار او من بين الاهداف باش كنستعملوا هذا الهاشور اللي هو سيرفولتور او لا كنقولوا اليفاتور دو طونسيون.